العالم. صباح الخير. صباح النور. أهلا وسهلا. صباح الخير. صباح النور. إذا اليوم موضوعنا فصل الشتاء والأكل فيه، وطبعا بداية لنتحدث، هل للطقس دور في شعورنا بالجوع أكثر أم لا؟ هو الأكثر مسببا لشعورنا بالجوع هو ما نتناوله. إذا دخل في المعدة مواد قامت المعدة بهضمها بسرعة وقام الدم بتمثيلها بسرعة نشعر بالجوع. أما إذا تناولنا طعام أخذ فترة طويلة بالمعدة فإن هذا سيشعرنا بالشبع. طبعا ما هي الأغذية التي تأخذ فترة طويلة في المعدة؟ الهضم في المعدة وتتعامل معها المعدة على وقتها هي الدهون. الدهون من الأمور التي إذا نحن أضفناها إلى طعامنا فهي فائدة ممتازة، يعني وظيفتها ممتازة. وعلى ذكر الشوكولاتة، الكاكاو، حبوب الكاكاو كحبوب الكاكاو هي عبارة عن من أكثر المواد المحتوية على المضادة للأكسدة وعلى نوع يشبه الكافيين ولكن بتأثير ممتاز على الدماغ، وأيضا على زبدة الكاكاو التي ممتازة بأنها تسد جوعنا. المشكلة أين؟ المشكلة تكمن في أننا إذا أخذنا هذا الكاكاو وعملنا له بروسيس، يعني أضفنا له الإضافات، لهم يأخذون قليل جدا من زبدة الكاكاو ثم يضيفون إليها الحليب والسكر، وهنا قضينا على كل الفائدة التي بها فأصبحت جونك فود، يعني أصبحت أغذية غير صحية. لماذا؟ لأنهم زادوا كمية السكر، وأي منتج تزيد فيه كمية السكر وخاصة السكر اللي هو التيبل شوجر اللي هو السكر المائدة. نعم. السكر الذي تم تحويله ليس الخام. نعم. هذا إذا دخل إلى المعدة فإنه يصل إلى الأمعاء بمنتهى السرعة ويصل إلى الدم بمنتهى السرعة، وهذا الأهم. طبعا هو يصل إلى الدم عن طريق الأمعاء. تغسله الدم، يعني يغسله الجسم بسرعة بإفراز الأنسولين بسرعة، وهي بروسيس طويل فيجعلنا نشعر بالجوع. بينما لو نحن تناولنا السكر مثلا بمكوناته، مثلا السكر يحتوي نجده بالفواكه، الجسم طبعا يحتاج يعني السكر الطبيعي، الجسم يحتاج الجلوكوز غذاء الدماغ، غذاء كل خلية في جسمنا تحتاج الجلوكوز وأيضا تحتاج الدهون. فنحن لو تناولنا الفاكهة بكل أنواعها وبكل مكوناتها، مثلا إذا نحن نحب الشوكولاتة نستطيع أن نتناول حبوب الكاكاو، نأخذها نطحنها وهو موضوع سهل جدا، أو تنجهزها كما قالت في من خلال التقرير. نعم. وأضفنا إليها تمر أو دبس تمر أو الإضافات الطبيعية. دكتورة نوال، في هذه الحالة هل نقول أن جميع الوجبات السريعة التي تحتوي على السعرات الحرارية العالية والسكريات هي التي تشعر الإنسان بالشبع، وبالنقيض على ذلك تشعرهم بالجوع أو بالجوع؟ أم بما يتعلق بالأغذية الصحية، في هذه الحالة الأغذية الصحية في أي جانب نستطيع أن نعتبرها؟ في الجانب الذي يشعر الإنسان بالجوع أكثر أو الشبع؟ الميزة في الأغذية الصحية أنها عندما أعني بالصحية التي خلقها الله لكي يعني تتناغم مع جسمنا، فنحن إذا تناولناها لا ينزعج الجسم. فنحن لو تناولنا كما قلت الفاكهة والدهون عن طريق المكسرات مثلا، يتعامل معها جسمنا بطريقة مناسبة، ولا بطريقة يستطيع أن يقول لنا أنا الآن شبعان، يعني يرسل لنا رسالة الشبع. بينما لو نحن تناولنا وجبة سريعة فهناك الخبز الأبيض يصل إلى الدم بسرعة فيعلي الجلوكوز، يعلي السكر، وهناك الدهون الخاطئة أصلا فتصل المعدة لا تشبع، يعني الجسم لا يشبع، هو جائع ولكنه ممتلئ وليس شبعان. يشعر الإنسان عندما أنا أفكر بالطعام معناه أن جسمي غير شبعان، فيجب أن أشبعه وحتى يسد الجوع وليس أن أملأه. فأنا أملأه بمواد قد تجعلني أشعر أنني لا أستطيع أن أتنفس، وفي نفس الوقت في خلال نصف ساعة يمكنني أن أتناول شيء آخر. فهل هذا غير طبيعي؟ معناه أن جسمي لا زال يطالب بالمواد التي فعلا تشعره بالشبع. أيضا دكتورة، هناك ممارسات خاطئة بالنسبة لبعض الأشخاص في أوقات وأماكن تناول الأطعمة التي يمكن أن يشعر أيضا بجوع رغم أنه تناول منذ لحظات أو ساعات، منها مثلا الأكل أمام التلفاز. هل هناك أيضا ممارسات أخرى خاطئة لتناول الطعام في الوقت والمكان؟ إذا نحن تناولناه بسرعة بدون مضغ،
إذا نحن تناولنا النوع منه الذي يحتاج المضغ وبلعناه بسرعة. الأسنان إذا لم نمضغ عليها مثل العظام إذا لم نضغط عليها بالحركة والرياضة والشدة فإننا معنى ذلك أننا لن نحتاجها، كأننا نرسل رسالة للمخ أننا لا نحتاجك يا عظام، لا نحتاجك يا أسنان، فتسوسي وقعي يا أسنان ويا عظامنا هشي أصبحي هشة. بينما لو نحن تحركنا فالعضلات وهزهزت العضلات وحركتنا بشدنا يعني حتى بمشينا أو عملنا الرياضة، نحن هكذا نجعل العظام تأخذ الكالسيوم الذي نتناوله. طبعا إذا نحن أعطيناه إياه بالطريقة الصحيحة، يعني عن طريق تناول ملخص الخضروات والفواكه والحبوب الكاملة والحلويات السكريات بطريقة صحيحة الطبيعية، العصائر أن تكون بالطريقة الصحيحة، فلا يكون جسمنا كأننا نقدم له الجاهز فيصبح مثل ريموت كنترول. يعني نحن لن نتحرك لنقوم بعمل وجسمنا أيضا لن يقوم بعمل، فكل شيء يأتي جاهزا. السكر جاهز، الدهون جاهزة، الخبز جاهز أبيض، لا يحتاج حتى مضغ. لو نحن نمضغه ماذا نمضغ؟ الرز يذوب أصلا من غير مضغ، فيجب أن نعطيه الرز الكامل حتى يمضغه، الخبز الكامل السمراء حتى يمضغها، الفاكهة كفاكهة وهي أفضل من العصير أيضا أكيد لأنها تحتوي على ألياف. نعم، والخضار أيضا يأكلها حتى يشعر بأنه يقوم بشيء، حتى يساعد المعدة لكي تستعد لاستقبال الطعام. فهي إذا استعدت لاستقبال الطعام سيكون عندها فرصة لإرسال إشارة إلى المخ الشبع. الشبع معناها أنني لا أجوع لمدة 2 أو 3 وليس أنا شبعانة. إذن يجب الاستمتاع بالطعام الصحي اللي يعم بالتأكيد لا يشعر الإنسان بالصحة والعافية. خبيرة التغذية الدكتورة نوال العالم، شكرا جزيلا على هذه النصائح. شكرا دكتورة.